اللي تعملت فيها الاقطاب التكنولوجيه الكل في تونس ما هيش على قاعده، خاطر عبار القطب التكنولوجي نتاع الغزاله اللي هو حتى بالمقياس العالمي، خاطر الاقطاب التكنولوجيه هي مادام نحن تو نحكيو عن الاقطاب التكنولوجيه خلينا نوضحوا حاجه. لا ديفينيسيون تاع التكنوبول هو انه تخلق مناخ انه يشجع على الانوفاسيون. انت تخلق مناخ باش هكا لي طالون اللي عندك في بلادك تخلق منهم دي زونتربريز. والاكزومبل دو سيليكون فالي اللي هو اليوم معناتها هو الاكزومبل في العالم، قالوا احنا عندنا شيرة كاليفورنيا فيها لي طالون، دونك هي تخلقوا لهم مناخ باش من هكا لي طالون نجموا نخلقوا كيلكو زونتربريز اللي نجموا يغزيو بهم العالم. ومنين هما اللي على 100 انتربريز في 3-4 سنين they are taking risk، معناتها البلان لو ريسك انه 80-90 منهم يموتوا، معناتها 70-80-90 شركه يموتوا، و10 منهم 80% منهم ممكن يقعدوا 10 سنين ويزيدوا يموتوا، وبعد يقعدوا كيلكو زونتربريز اللي هما ينجموا يغزيو بهم العالم. اذا كان احنا ما فهمناش الكونسيبت هذايا باش نقعدوا 20 سنه احنا نحكيو على الفشل. Ce qu'on essaie de faire, on a eu l'occasion de comprendre un peu شويه les technopoles. تبارك الله عندنا beaucoup de personnes في تونس اللي هما دي ميدسان تبارك الله عليهم في الدومين نتاعهم، عندنا دي سبيسياليست دي توريزم، لكن في الاقطاب التكنولوجيه jusqu'à aujourd'hui peut-être c'est aujourd'hui qu'on a 2 ministres devant nous اللي هما فاهمين ايش معناتها قطب تكنولوجي. قبلها الكل اللي انا نعرفهم شخصيا وبكل تواضع ما تنجمش تحكي مش معناتها تكنوبول. انا مره جاني وزير قال لي انا تو بديت نفهم مش معناتها تكنوبول، معناتها في الفتره الاولى نتاع بحث. سي ني با بور فو كالمي اون طونك جورناليست راهو كل شيء باهي، لا مي زاده يلزمنا نقعدوا ديما نحكيو على فاك بوزيتيف. موا جي فريمون مش كلشي انا معناتها تو عندي تقريبا عامين في صفاقس، كل مره نمشيو للسيمينار ونقولوا شيء فشل، اي المره الجايه شنو باش تعملوا؟ يا خويا راهو شيء ما احناش باش نعملوا، مش نجيبوا الصيد من روحنا المره هذه. اما هذايا تواصل نتاع دي زيفور بور فير كيلكو شوز. Aujourd'hui on a tapé toutes les portes، لقينا اليوم حل من الحلول انه on s'associe avec des technopoles اللي هما عندهم خبره في الانرجي رينوفابل وفي السونتي في اللي تكنولوجي مع السونتي. لقينا صفاقس عندها مقومات هذه انه عندها دي تراديسيون. اليوم صفاقس معناتها الانجليز واوروبيين يشوفوا انه ثم دي تراديسيون في زيت الزيتون. كانوا نجموا راهو لي تيب دو فيزابيليتي اللي تتعمل الاولى في الاقطاب التكنولوجيه نقولوا يا خويا احنا عندنا دي تراديسيون في زيت الزيتون، علاش ما نمشيوش نعملوا بروفي جديد في هذا الدومين وفي ال 100 انتربريز ولا ستارت اب نخلقوا وحده تغزو العالم. ما صارش هذايا، قالوا نعملوا تكنولوجي دو لانفورماسيون سيتي ان بو على مود. وشفتوا انتم لي زونتربريز تيك اليوم في تونس كلهم يقاسيو في تونس وفي صفاقس. سي ان دومين تري ديفيسيل باش انت تكتسح به العالم. il faut être Samsung ou il faut être avoir une 50 ans معناتها de tradition باش انت تنجم تخلق تابلت ولا اوردي ولا معناتها بورتابل. معناتها احنا ما عندناش دي تراديسيون في لي تكنولوجي دو لانفورماسيون، اون ايت اون تران دو لو فير. ثم تيرنت وفيرميك و3-4 من الناس شويه زاده اي اونكور سو ني با دو لينوفاسيون. ثم فرق بين واحد يعمل انتربريز بور انوفي ان برودوي ويغزو به العالم، وبين واحد تقول له راهو هذايا قماش عمل لي سروال. احنا اليوم في التكنولوجيا المعلومات نجيبوا القماش ونقولوا له فصل لنا اون نوف با، عمل لي سيت ويب، عمل لي سير مزير، عمل لي لوجيسيال، جيب لوجيسيال بارامتريه شويه ولا باسا. سي نجيب بالله سامحني في نهايه الامر، ماذا قدم التكنوبول لصفاقس بالخصوص ولتونس عموما منذ انبعاثه الى اليوم؟ هذا ما نريد ان نعرفه. نعم. لا خلي يجاوبني. الوغ القطب التكنولوجي اليوم في صفاقس بدا يخلق في المناخ. انا مش نجاوبك بدون ادعاء. لا مش عليه هو. لا رجعت عليه هو. لا مش عليك انت. لا رجعت عليه هو. لا على زميلي مش عليك انت. اللي قدموا اليوم انا قلت لك الساعه جبت على سيليكون فالي، جينا احنا ريبريزونتون سيليكون فالي اللي هو ناجح، وقال احنا في ال10 سنين الاولين حضرنا 10,000 ولا 12,000 طالب
فيهم شويه دي لابوراتوار، فيهم ان بزنس سنتر، فيه المناخ اللي بداو يتلاقاو فيه لي شيرشور ولي زونتربريز بريفي. احنا يمكن بدينا نحضروا في هالبلاتفورم هذه. معناتها انا اول الجمعه اللي فاتت جاني واحد صفاقسي معناتها ولد المسدي بور نباكاشي، معناتها يخدم يعاون فينا معناتها من كندا، يعاون على البزنس معناتها نحاول نشوفوا موارد اخرى ماليه. يقول لي انا il y a 7-8 ans زرت التكنوبول، je suis vraiment étonné de ce que je vois ici. شايخ الراجل معناتها ايش قدم، ما نقدر قدر التحضير اليوم هذه الانتربريز اللي نحكي عليها ونحلموا بها مازالت ما صارتش. علاش ما صارتش؟ على خاطر دخلوا للقطب التكنولوجي على الاول وليدات باش ينجحوا في البيبينير، لكن ما لقاو حتى واحد اللي يشد بأزرة. ولقاو ظروف صعيبه. لقاو ظروف صعيبه، ولا اليوم الظروف الصعيبه نتاع لاكسي. يقول لك انا نهبط للبيبينير، الشيف دونتربريز يقول لك انا عندي ديزافير في وسط البلاد، نهبط في الصباح للأنس 11 كيلومتر وباش نتفقد الوليدات نتاعي ونمشي نعمل لي زافير نتاعي، معناتها يدبر الفلوس والبنكه والقباضه والكل. دونك يرهقوا الشيء هذايا. دونك ثم موفمون كامله يلزمها تتعمل نتاع ترونسبور نتاع تهيئه. دونك انا شو نقول اجابه على السؤال هذايا، راهو القطب التكنولوجي نتاع صفاقس قاعد يهيئ في المناخ بور ان جينيراسيون اللي مش تجي باش يلقاو مناخ اللي يعتمد على لي تالون دو صفاقس. خاطر احنا زاد علاش مأمنين، خاطر ابريتو كنا اون بو ابوندوني ليدي دو تكنوبول وفك علينا هكا، مي اللي مؤمنين به انه صفاقس قاعده تخرج في دي تالون ويمشيوا لتونس وغير تونس وامريكا وغيرها. هذم الوليدات اللي هما عندهم افكار نيره، كيفاش نخلقوا منهم نشجعهم باش هما كل واحد يعمل انتربريز باش نحصلوش منهم من 4-5 اللي يعملوا لنا جور دو فيسبوك ولا حاجه فلته من الفلتات. هذاك هو اقتصاد المعرفه. Vous prenez le risque pour développer plusieurs entreprises afin que quelques-unes هما اللي ينجحوا. اخي فنلندا 5 ملايين الكل قايمه على نوكيا، معناتها عملوا قداش من انتربريز نجحت نوكيا تكركر في بلاد كامله معها. دونك اللي قاعدين نقدموا فيه سي ايوه دونك هو تهيئة مناخ ملائم pour la créativité des jeunes. On essaie de développer un environnement propice à la créativité des jeunes. وهذايا ما هواش لافير نتاع سنتر دافير ولا لا سوسيتي كو جو جير انا فيها معناتها 7 بلس شوفور معناتها 7 بيرسون، والا سي عبد المجيد بن حماد واللي زيمز. سي لافير دو تو لو موند نتاع رئيس البلديه اللي يلزمو يدز باش يجيب لنا المترو، ولو رئيس البلديه باش يعمل الواحد، كل واحد من موقعه. واحنا دورنا انه خلق بروجيات من النوع هذايا. معناتها on s'associe avec des gens connaisseurs pour booster معناتها le développement du technopole. ليه سي نجيب خاطر سيريا لما بركة نتعاود باش نكمل حق العصور نسال الساعه